رعد عندي من هو 45 يوم، ولقيت طبعا تعليقات كتير زي ما انتم شايفين، انت ما بتهتمش برعد، ورعد ما بتكونش بتهتم بيه زي الاول. فانا قررت ان انا ابيعه، او نقدر مش هقول نستغنى عنه، لان الحاجات دي ما بتبقاش سلعه، ما بتبقاش سلعه ان انت مثلا تستغنى عنها او ان انت تبعد عنه او تشحته او تطلعه تبني او حاجه زي كده. طبعا رعد غالي عني، بس بيبقى فيه ظروف او يعني اكتر من اي حد، او ان انت مثلا بتستغنى عن حاجه بيبقى في حاجات طارئه. في ناس كتير ما بتبقاش حاسه بكده، بس انا حاسس بكده لاني اتحطيت في الموقف ده كتير، ان يبقى في حاجه غاليه عليك وبتبص تلاقي مش قادر تكمل معاه، او غصب عنك حصل ظرف لازم تستغنى عنه. محدش يقلب الفيديو وهنكمل لكم ايه اللي حصل وايه السبب لكده. يلا بينا. Good boy. Down. Down. Good boy. Sleep. Stay. رعد معايا من 2019، 3 سنين. كنت جايبه 40 يوم من حسن، ده من الشرقية ابن أمون. رعد الناس في دماغها ان انا مش مهتم بيه، او ان انت مثلا اهتميت بكوريا، او اهتميت بترامب، او اهتميت بدارك لما جه، او اهتميت ببيلا لما جت. بصوا يا جماعه، اي حاجه بتيجي بيبقى لها مرحله لازم تهتم بيها، لازم ان انت تشوفها وتشوف انت هتاسسها ازاي. تعالى يا رعد، هتاسس الكلب ازاي؟ لازم ياخد في مرحله انت بتشتغل معاه. يلا، لازم ياخد مرحله تاسيس، لازم انت تشتغل مع الكلب الجديد اللي جاي ولازم تبنيه. حته ان انا ابيع رعد، ناس كتير جدا طلبت مني ان هي تشتريه، وفكرت من فتره ان انا ابيعه بس ما قدرتش. انا لحد كان في واحد كان كلمني وقال لي انا محتاجه، وكان من القاهره من الجيزه، وقال لي هاجي اخده، واتفق وقال لي ده ب 10000 وبتاع، واتفقنا. رن عليا قال لي انا جاي لك النهارده. انا بكيت، انا زعلت وما قدرتش. تعالى يا رعد، تعالى تعالى. رعد النهارده بيفهمني بالاشاره، بالاحساس. ما اقدرش يا جماعه، ما اقدرش ان انا اقول استغنى عنه. سيبكم من حته ان انا ابيعه او ان انا مش مهتم بيه. تعالى يا رعد، تعالى. او ان انا مش مهتم بيه. مين قال لكم كده؟ مين قال لكم كده؟ انا ما اقدرش اقعد من غير رعد بجد، لان انا يعني انا اللي مرضعه على ايدي. انا جايب الجرو ده 40 يوم، وكان اول كلب يعني سلاله حلوه كنت اجيبها. انا كنت طول عمري بربي بلدي وبلعب مع البلدي وبحب الكلاب البلدي، ربنا انواع كتير بس ما كانتش بيور. رعد كان اول كلب ان انا احس ان انا دافع فيه فلوس وحبه. طبعا الكلب ده انا اسسته من صغره، من وهو عمره 40 يوم، علمته على ايدي في كل حاجه. صعب جدا ان انت تستغنى عن حاجه زي كده. ان انا ما بخرجش مع رعد، او ان انا ما باخدوش اتفسح معاه زي ما انا كنت بعمل قبل كده، دي الاسباب كتير انت مش واخد بالك منها. اولا مثلا ترامب، خلينا في اللي احنا فيه حال. الكلب ده لسه جديد، لازم يشوف البشر، لازم يبقى اجتماعي، لازم ان هو ينزل يتحرك على الرمله، يشوف الشمس، يشوف الميه، عشان ابنيه جسمانيا ونفسيا. ما هو الكائن ده عامل زي البني ادمين بالظبط. ممكن تسيب الكلب عندك في البيت لمده سنه ما تخرجوش، تيجي تنزله تلاقيه دخل ديله ما بين رجليه وبيعمل حمام على نفسه. ليه؟ من الخوف. لازم حضرتك بتبدا تاخد الكلب من صغره، تبدا تخرجه وتنزله وتطلعه وتروح مشوار تاخده بيه. انتوا في دماغكم ان الناس اللي هي بتكلم كلابها دي وبيبقوا فاهمينهم قوي دول، ده من تدريب نص ساعه؟ لا، دي عن طريق المعايشه. المعايشه يعني ايه؟ يعني ان الكلب يبقى معاك بشكل مستمر. رعد، تعال تعال، صح؟ لكن استغنى عن ده ما اقدرش. الناس عايزين نبيعك يالا، حقه ده معايا. شفت اللي بيقول لك ده قدرك؟ اهو ده قدرك ونصيبك. انا بحبه وما اقدرش استغنى عنه، لكن انا عارف يعني مثلا هتقولي انت استغنيت عن بيلا، انت كذا انت كذا، يبقى كل حاجه ولها ظروفها. انا كان حصل لي مشاكل من بيلا بشكل هستيري، وانتوا كنتوا بتشوفوا في الفيديوهات الهوهوه والنباح والمشاكل. تعال النهارده وشوف، اهو رعد اهو والفيديو شغال اهو، ما سمعناش هوهوه واحده. ما فكرتش ده ليه؟ ده لان هي التانيه كانت
نار، دمها ما بيسكتش. لكن انا بالنسبه للرعد، الناس اللي بتقول تستغنى عنه بكام او تبيعه بكام، اللي بيني وما بينه مش عمليه فلوس. اللي ما بيني وما بين رعد ما عادتش انه كلب مثلا او حيوان وبني ادم، لا، احنا بنتعامل كحاجه كده روح ربنا خالقها. اي نعم ربنا كرم الانسان وهو اجمل خلق الله، ولكن انا بعامل رعد او الناس اللي بتربي بتعامل حيواناتها دي بحته من القلب، لان الحيوان ده قريب قوي من الانسان. اللي مربي هيفهم كلامي، والناس اللي بتشتم وغاويه تشتم تشتم، لكن انا تعالى رعد تعالى، لكن انا اهو بالاسم بالنفس، اقعد يا حبيبي اقعد، لا اقعد يلا اقعد. لكن انا حته ان انا ما باخدوش المصيف، هاخده والله، بس اصبروا علينا بس الجو يسقع شويه وتبدا الحته ايه الناس تقل منها، لاني انا بحرج اخده على البحر وفي ناس. طب هتقول لي ليه؟ تعالى يا حبيبي اهو بقى، هتقول لي ليه؟ هقول لك لان في ناس بتخاف من الكلاب. انا ما عنديش استعداد اكون ماشي مع رعد وابص الاقي راجل كبير يا عيني جري قدامي، ما عنديش استعداد الاقي طفله صرخت، لا. انت نازل لازم تراعي ولازم تبقى واخد بالك ان في راجل بيخاف، راجل بس بيخاف من الكلب. طفل ممكن ينصرع تعمل عنده عقده مدى حياته، يبقى انا ما اخليش كلب غشيم زي ده يمشي معايا على بحر، الا اذا كان البحر فضي قد اخده بقى في ايام الشتاء، هتلاقوني باخده وبعمل معاه فلوجات. عشان كده انا بقول دايما الناس اللي تخرج بالكلب لازم الكمامه، لازم الليش، لازم الدفتر، لازم الرخصه، الحاجات دي كلها اساسيه مع حضرتك في الكلب. رعد عزيز عليا، واي كلب انا بربيه بيكون عزيز عليا، بس اذا حصل نصيب ومثلا ما كملش معايا بيبقى والله ظروف خارجه عن ارادتي، او اتحطيت في موقف صعب انت ما انتش عارف، اتحطيت في موقف لازم ان انت هتستغنى عن حاجه، وقبل ما انت تستغنى او انا لازم تدور على البيت اللي هياخده، الرعايه الصحيه يا ترى هيكون في نفس الجوده والرعايه اللي عندك ولا لا، المعامله، التغذيه، البيت اللي هياخده منك يا ترى هيراعي ربنا فيه ولا لا. عشان كده انا دايما انا مش بحب حته التبني. ليه؟ لان اللي بيتبنى حاجه مش بيحافظ عليها، اللي بيتبنى حاجه مش بيحافظ عليها الا من رحم ربي. يعني ايه؟ يعني في ناس بتروح اللي هي الشلاتر وبيجيبوا حاجات بامانه بيراعوا ربنا فيها قوي وبيحافظوا جدا فيها وبيتعاملوا بما يرضي الله. فدي حاجه انا عايز حضرتك تعرفها. انت لو ربيت هتعرف قيمه الحيوان قوي، وهتعرف ان احنا يعني مش بنستهبل. ناس كتير قوي بتقعد تقول على فكره انت بتستهبل. ففي ناس بتراعي ربنا كتير في الحيوانات، وانا بوجه لهم كل الشكر والتحيه والتقدير، وبتمنى يا رب ان الناس كده اللي في دماغها ان انا يعني الكلب ان انا استغنى عنه، لا، رعد معايا كبر، احلو، ما حلوش، بقى حلو، بقى وحش، ما عادش في مجال ان انا استغنى عنه. معايا بقى له 3 سنين، هو واخد عليا ولا تعال، هو بيسمع كلامي وبيفهمني وبيحبني وانا بحبه، وربنا يخليه كده وتبقى صحته دايما كويسه. وتحياتي لكل متابعيني في مصر وفي الوطن العربي وفي العالم كله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.